بصل، كرمل، طماطم. مرق الطماطة والبصل والفلفل، اضيف عليه قاشقتين معجون، شوية بهارات، شوية فلفل احمر او حار، فلفل اسود حامض على مود يكون التمن شوية حار المختار، شوية اضيف له ينطي نكهة ملح. هذا كله الملح والبهارات والمعجون كله قاعدة احمسه سوية، وراح اضيف عليه التمن احمسه همين التمن كله زين. اضيف له الماي. بسم الله. كافي، ما اريده يعجن لان هو كان منقع التمن، هالقد ماي كافي له. شنو راح اضليهم، شنو ادخله الجهاز الهوائي. هذا الشكل يطلع حلو. اضرب وياه الباذنجان والكوسة قاعدة اضليه. هذا الدهن اللي ضليت بيه فرقعته على التمن، ريحته تخبل. راح اصب هسه.